انا ننصح اي واحد ما يشاهدش هذا الفيديو. هذا فيديو قصص مرعبة حقيقية للعيلة والاصدقاء. قصة واحد تاعي انا شخصيا. واحد الخطرة كنت في عرس تاع بنت عمتي وكانوا بعاد علينا بزاف، قررت ان نباتو ثما. كي لحقت 2 تاع الصباح كان لازم لي نروح للطواليت. قلت لاختي الكبيرة اللي ب8 سنين نديني، ما حبتش. ثم كانت طفله قاعدة ثم قالت لي انا نديك، وهنا كانت صدمة. كي وصلت دخلت حاشاكم وشفت مرا قاعدة. ثم من بعد حاولت اني نتحرك ما قدرتش، حاولت اني نعيط ما عرفتش، ومن بعد قريت المعوذتين طلقتني. ومن بعد وحدي وحدي بديت نقرا في سورة البقرة او وحدي تامو ما كنتش نعرفها. بعد طلقتني وبعد وليت نعيط وجابوا لي وجاو الدار وعنقوني وجابوا لي رقي، والحمد لله ريحت ومزلت ما رحتش ثما. قصة ثانية، أول مرة أختي تروح للجامعة، مالا كي لحقت راحت الأول نهار ليها راحت تسمع حوايج bizarres. سقسات ثماك الناس قالوا جا ما جا ما قالوا والو. جات ال femme de ménage وقالت لها وحدة انتحرت في chambre تاعك. اختي ثماك جاتها الصدمة، لمت حوايجها وراحت من ثما. وهنا وصلنا الى نهاية هذا.